واخيرا جبت لكم طريقه الصعود الى ال Grand Master باسهل طريقه، بخدعه اللي هربانه بحال ديما. ما تنساش خلي متابعه وواحد like باش يوصلك ديما الجديد، وتبع معنا الخدع راه غتولي كلاوي حقيقي. اول حاجة كتحط في البلاصة الثلجه فين حطيتها، ثاني حاجة كتشد الثلجه في يدك كطفي connexion وتشعلها، كترجع اللور بالزربه كتحط الثلجه في البلاصة اللي حطيتها انا بالضبط، غير كترجع connexion راه كتقدم كتجري لقدام بحالي هاك انا جريت صافي كيدخلوك. المهم كتبقى تحرك بال analogue شوية فاش كتجري، غير كتوصل عند الحيط تحرك بال analogue شوية باش ما يخرجوكش صافي. وكتحط sentinelle ديالك مع كتلوح sentinelle انتقل بالزربه باش ما يلوحوكش بعيد صافي. كتكون خدمات معاك الجيش. غنخليك مع بعض اللقطات وديك الساعة راه يدخل مع صحابك البوابة، يدخل مع صحابك هربة ديما هربة ديما الجديد. خليو لينا الراي ديالكم في الكومونتيرات باش يوصلكم ديما الجديد ديالنا. يلا peace الخوت، نخليكم مع اللقطات. Hitless mission accepted.